السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. النهارده ان شاء الله هنعمل كوكيز الجميل ده، كوكيز الافران باسهل طريقة واسهل مكونات. حاجة كده هوت جميلة وتحفة، بسكوت كده هوت مع الشاي، حاجة كده من الاخر. في الافران بقد كده هو تعالى احنا نعملوه بمكونات بسيطه جدا في البيت عشان نبدا نسمي الله. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لي لايك وشير واشتركي في القناه وفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. نبدا على بركه الله. زي ما قلت هي مكوناته بسيطه جدا. هنحتاج كوبايه من السكر البودر، وعليها كوبايه من نص زيت ونص سمنه. يعني كوباية حطيها نصها زيت ونصها سمنة. هنقلبهم مع بعض كويس. الأول الزيت مع السمنة مع السكر هيتقلبوا تقليبة كويسة لغاية لما لونها هيفتح بالشكل ده. هننزل عليهم بقى بالبيضتين، بيضة بيضة. حط بيضة والتانية هنحط الفانيليا سائلة بقى أو جافة مش مشكلة. برضه هنقلبهم مع بعض لغاية لما يمتزجوا مع بعض كويس. تقلبيهم كويس. هنحط لهم بقى الدقيق، كوبايتين دقيق تقريبا. آه وهنحط لهم نص معلقة من الكربوناتو، يعني نص معلقة من الكربوناتو. والأحسن أنا جربتها بالكربوناتو وجربتها بالبيكنج باودر. الأحسن بالبيكنج باودر، بس بيقولوا الكربوناتو بتديها كده الندغة بتاعت الكوكيز بتاع الأفران، بس أنا حبيت البيكنج باودر أكتر. هنحط بقى الدقيق بالتدريج كده بشويش ونقلب المعلقة. طبعا انت عارفه البسكوت ما بيتعجنش كده. هقسمه للقسمين عشان هعمل حبه بالكاكاو وحبه ابيض بالفانيليا. هنا حطينا معلقتين دقيق، وهلم العجينه كده اهوت، يعني دوبك تتشرب الدقيق وخلاص بصوابعك مش تعجني. جربيها كده في ايديكي، حلوه ما شققتش، جميله. كملي، لقيتيها محتاجه دقيق حط لها. تاني هنحط عليها معلقتين من الكاكاو وهتنخليهم عشان ميبقاش فيهم تكتلات. وبرضه هتعجنيهم صوابعك ما تعجنيش. هي عجنتها سهلة وسهلة جدا ومتاخدش وقت لا في عمايلها ولا في اي حاجة، جميلة وسهلة. طعمها حلو كده مع حبة شاي هتبقى جميلة جدا. لقيتها محتاجة حبة دقيق فحطيت لها معلقة دقيق بس، نلم العجينة بيها بس. كده هنبدأ بقى نشكل العجين. هتاخديها حتة كده اهوت، كوريه صغير كده اهوت، وحاولي يبقى كله قد بعضه. هتحطي الشوكولات شيبس باي طريقه بقى تعجبك. عايزه تعملي كده ماشي، عايزه تغطسيها كلها كده في الشوكولاته شيبس تخلصي نفسك ماشي. انا استعنت بحد كده هوت حبيبي، احفادي الحلوين حطولي الشوكولاته شيبس.
وكانوا فرحانين وهم بيعملوا اولادك كده يعملوك يظبطوك الشوكليت شيبس ويظبطوا لك الحاجه كلها. عملت بالكاكاو بالفانيليا والشوكليت شيبس بالابيض والبني كده. بصي دخلت في فرن على درجة 160 أو 170 درجة لغاية لما تتحمر من تحت، وهي من فوق خدت وش مع بعضيها، يعني أنا ما ولعتلهاش الشواية، خدت وش كده خير وبركة. احتاجت حبة شوية كده وتفتحي الشواية وخلي عينك عليها. جميلة، طعمها جميل وحلو وسريعة، ويعني تقريبا 3 كوبايات دقيق عملوا الكمية الكبيرة دي كلها. حاجة حلوة كده وجميلة. يا رب يعجبك وينور رضاكي واستحسانك. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وشير واشتركي في القناة وفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد، وتعليق كده حلو زيك بصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عملت كمية محترمة، كمية حلوة كده. فيديونا خلص، يا رب يكون عجبك ونال رضاكي واستحسانك. شكرا على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في امان الله.